فبزاف كاين بزاف الانواع ديال التقطاع. راه كل نهار كنراسكم 3 2 3 2 3 2، موراها السلالة ديال الخيزو بوحدها شنو فيها، السلالة ديال الخيار بوحدها شنو فيها، السلالة ديال الربيع شنو فيها، وهي غادية. دابا كنخلط لكم نعطيكم الانواع اللي مشهورة بزاف. من بعد نبقى نشد كل نوع عندي لكم la base ديالو، يعني التقطيعات المشهورين فيه، وهي غادية هكا. ما علينا، التقطيعه الاخرى ديال هذا النهار كتجي بحال roquette، ولكن شوف غنشدو هاد الجوانب هادو كاملين اللي كيبقاو في ال salade، ما كيترماوش في الكوزينة حيت حتى حاجة ما كترمى. هكا هكا كتزين بيهم، كدير لهم بزاف د الحوايج. هادو هما الباسين، ها كيفاش كيخرجوا هكا بحال roquette ولكن رقاق عليها. ça marche. اليوم سالينا لكم ثلاث انواع ديال التقطاع، تلاقاو في فيديوهات اخرين.